أهلا بيكم في أول حلقة من حلقات The Automotive Mentor. أول بودكاست وأول منصة حقيقية في مجال السيارات. من زمان وأنا في دماغي إزاي نقدر نوصل للناس ونقدم المعلومة المفيدة، إزاي نتكلم بالظبط في اللي يهمهم، بس من زاوية بتاعة المختصين، مهندسين، فنيين، إداريين. إزاي نقدر نوصل للقيمة الحقيقية للناس. اغلب المنصات والفيديوهات والمشاركات اللي بنشوفها في الاغلب بتكون قليلة من المختصين فعليا في المجال، وبالتالي دي دايما حاجة كنت انا بشوفها ناقصة. ازاي نوصل المعلومة الحقيقية؟ ازاي يبقى ده موجود ومتاح للناس تقدر تشوفه؟ ليه المجال بتاعنا ده محتاج حاجة زي البودكاست دي؟ وهيفيد الناس بإيه؟ اللي في المجال بتاعنا نادرا ما بيتكلموا، وهو ده اللي احنا عايزين نعمله في قعدتنا واغلب المختصين في المجال بتاعنا والمحترفين فيه كمهندسين وفنيين وكذا. كتير مننا في القعدات ما بنتكلمش حتى لما غيرنا بيتكلم في موضوع معين. عادة ده بيبقى لان في جزء من المعلومة بيبقى منقوص، هو بس بيبقى فيه جزء هو اللي باين. فاحنا بالتالي بناخد جنب كده وبنقعد ساكتين وبنسمع. انا اسمي شادي محمد، خبرتي في المجال يعني على قدي 25 سنة، سواء في مجال المبيعات أو الصيانة والإدارة بشكل عام في المجال بتاعنا. وحاليا أنا في شركة من الشركات اللي هي مختصة بالتحول الرقمي في المجال بتاع وكلاء السيارات والأتمتة زي ما بنقول عليها. نرجع تاني للنقطة المهمة. ليه دايما المختصين بيبقوا عادة بيسكتوا وما بيشاركوش؟ هو عادة مش ضعف، بس هي الفكرة ان هي اغلب المعلومات اللي بتبقى متاحة للناس بتبقى منقوصة، لان اغلب الناس بتبص دايما للعرض او الاعراض بتاعة المشكلة اللي هي بتعاني منها، ما بتغصش قوي جوه حصلت ازاي. وهو ده اللي احنا هنتكلم فيه دايما في المنصة بتاعتنا. وهنستضيف ناس دايما مختصين في المجال ده، ومن سواء إداريين فنيين زي ما قلنا أو مهندسين أو حتى أكاديميين، لأن أنا مؤمن جدا إن هي القصة بتبتدي من الأكاديميين، ومن هنا بتبدأ حتة حتة والحلقات تبدأ تشتغل مع بعض ونشوف الصورة كاملة. هو ده أهم نقطة إحنا بنحاول نعملها في البودكاست، إزاي نقدر نوصل صورة كاملة عن المجال، وده يكون بطريقة إنها مفيدة للناس. إزاي نقدر فعليا نتناول المعلومة الحقيقية، وهو ده أهم حاجة. كتير بيتكلموا عن النتائج، ولكن محدش بيتكلم عن أصل المشكلة، وهو ده بالتحديد اللي احنا نتناوله في البودكاست بتاعنا. الهدف هنا مش الشكوى، ولكن الهدف ان احنا نفهم. الهدف ان احنا نرجع لأصل الفكرة بتاعت كل موضوع أو فكرة أو مشكلة بنعاني منها، وبالتالي هو تحدي. من هنا نقدر نتناول ازاي نحلها، نرجع لأصل المشكلة أو التحدي، نفهم ازاي، نفهم ليه اتعمل، ليه الشركات بتواجه الموضوع ده بالطريقة دي، وليه بتلجأ للحلول دي. وبالتالي احنا نقدر نقيم الحوار ده مع المختصين، وحتى نحاورهم فيه ونشوف ازاي. طيب هل المستخدم او اللي في مجال السيارات او غيره يقدر ازاي يتعامل مع ده؟ كتير من الأحيان أنا شفت في المجال الحلول بتيجي من المستخدم، وبالتالي لما نسمع بعض احنا كمستخدمين وكمختصين في المجال هنقدر بالتالي نوصل لازاي نفهم. وهو دي فكرة البودكاست بتاعنا. هي هيبقى فيه ويب سايت ومنصة فعليا بتحتوي على بلوج أو دايرة للنقاش، وهيكون للمختصين وللناس. ايه المحتوى او ايه اللي هنتناقش فيه؟ ده سؤال مهم جدا. احنا هنتكلم دايما في الصناعة من زوايا مختلفة، زي ما قلنا فنيات، إداريات، التوصيف، والواقع اليومي اللي بتعيشه الورش والوكالات وحتى المصانع. القصة بتبتدي زي ما قلنا من أول الأكاديميين لغاية المستخدم، وبالتالي احنا هنمشي ورا القصة دي. هنبقى عندنا لقاءات مع جامعات والأكاديميين اللي بيربوا المهندسين وبيعلموهم،
وبالتالي هناخد الدايرة بالكامل أو الرحلة بالكامل من أول الدراسة لغاية مراكز الخدمة، المبيعات والإدارات اللي بتشتغل في الوكالات والمصانع. وبالتالي هنقدر بعد كده نفيد ونسمع من المستخدم وإيه هي مشاكله الحقيقية، ونفهم الناس، وإحنا كمان كمختصين نسمع من بعض، لأنه دايما في مدارس مختلفة حتى في الإدارة. ودي حاجة من الحاجات اللي مهمة جدا وهنتناولها في البودكاست كمان. هنعمل ده بلغة بسيطة نحاول نوصل بيها للناس، ازاي نقدر نفيدهم زي ما قلنا، وازاي احنا نقدر نسمع بعض اكتر. وده اهم جزئية في البودكاست، وهي دي الرسالة اللي بتحاول المنصة انها تقدمها للناس. البودكاست هيتقدم بالعربي وبالانجليزي على حسب الضيف، ولان احنا المنطقة بتاعتنا في الشرق الاوسط وافريقيا بتتكلم ب3 لغات اساسية اللي هي العربي والانجليزي والفرنسي، وبالتالي هيبقى فيه دايما ترجمة لل3 لغات دول. الناس تقدر تختار منها في الفيديو نفسه هي حابة تشوف الترجمة بأنهي طريقة. وده هيكون بصفة أساسية عشان نقدر نوصل لأكبر شريحة من الناس في المنطقة بتاعتنا، ونتكلم فيها بطريقة شفافة أكتر، ونقدر نسمع بعض أحسن. من أهم النقط هي نقص المعلومة، وده اللي المنصة بالتحديد بتحاول تغطيه. نقص المعلومة مش لأن الناس مش مهتمة ببساطة، ولكن لأن كتير من الأحيان مفيش منصة موحدة بتقدر توفر بيئة للمناقشة بطريقة هادية وبطريقة فنية وبطريقة توصل للناس بسهولة. وهو ده بالتحديد اللي احنا بنحاول نعمله هنا، وهنقدر إن شاء الله سوا كلنا نخلق الجو العام ده اللي بناء عليه نقدر نضيف قيمة ونسيبها للناس بعدين. المشاركة والتواصل هي أهم نقطة احنا بنحاول إن احنا نتوصل ليها من خلال المنصة. ازاي كلنا مع بعض نتواصل بطريقة إيجابية وطريقة مفيدة لينا كلنا، وبالتالي نقدر يبقى فيه الحوار والفهم، وبالتالي الاستفادة المتبادلة، مش بس كمشتغلين في المجال لكن كمان كمستخدمين ومحبين ليه. وهو ده اللي المنصة بالتحديد بتحاول إنها تعمله. البودكاست ده ببساطة معمول ليك. لو بتحب العربيات ومهتم بالمجال ده، فهو أكيد البودكاست ده هيبقى مفيد ليك بطريقة ما. مش شرط ان هو تبقى انت بتخش قوي في الفنيات او الكلام من ده، بس هي اهم حاجة ان احنا نسمع بعض، ان احنا نستفيد من بعض، وده اللي احنا بنحاول ان احنا نوصل له سوا. فطبعا يشرفنا تتابعونا وتشاركونا بآرائكم وتتواصلوا معنا عشان نقدر نحقق الغرض من المنصة دي، ان احنا نقدر نضيف القيمة المطلوبة لينا كلنا، وازاي ان احنا قصتنا وقصص حضراتكم تقدر نتشارك فيها سوا بطريقة إيجابية. وهو ده الغرض الأساسي من المشاركة، وإن احنا نعمل البودكاست ده، وإن هو عشان ينجح هو مش هينجح غير بحضراتكم. فطبعا يشرفنا تتابعونا وتشاركونا قصصكم، وإحنا بالتالي برضو هنحاول نعمل نفس الكلام ده، وإن تتواصلوا معانا دايما. ويمكن تكون قصتك هي سبب في تغيير حقيقي سواء في المجال أو حتى عندكم انتوا، وهو ده اللي احنا بنحاول نحققه، ان هو يبقى فيه قيمة مضافة نقدر نقدمها للناس. في الاخر احب اشكركم واقول لكم ان احنا اول الحلقات اللي جاية باذن الله هتبقى من خلال الاكاديميين، وهو ده اللي هنحاول ان احنا نسلط عليه الضوء مبدئيا، وبعد كده نبدأ ناخد بالتسلسل الادارات المختلفة جوه الوكالات وجوه المصانع، وبالتالي نقدر نوصل اللي احنا بنقدر ان احنا نحققه، وهو منصة فعليا مختصة بالمجال. شكرا.